ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تغطيتي مدبات فنجليري ميديا كما يتحدروا نلوم سوني سالاسا مقابيت بقدام ما يتحسن مدبات قريبا لكو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كبرات تغطيتي باتي قدام وين ريا قداس زعبامس ان فيلم بغطتا مس هاجرنا ايرترا زتتعازا كوينو زعقوس حبريتا كويني زركب هاجر كويت اب ايرترا ناي بليون دولارات وفرقتا كاي تشباشب كمزلا حد مربوب حبريتا تصابات حيزوتي يركبالو بمسرت زي مربوب حبريتا كويتن ايرتران ناينوح عمتات هزباو دبلوماسن ركباتن كمزلوان بمحبار إذا هاجر أب أفريقيا كند مشاركتي كتنادي كند جنحتن مس منجستي إيرترا ركباتن جرباتن بغضتا كم زكادت إذا هاجر كأب إيرترا أب تفلالي مديات ناي بليون دولارات وفرتات مكياد مدلاتا تافيفا تشواشب كم زلايو أب حبريتا بزرزر تقليتون تتغيسون زركب زلو قال كابتوم إذا هاجر أوشتي إيرترا وفرتات كايدلوميا زبالو زلو مديات عدنا صحيح وساعات ناينفات ساعات تحت غرتي وفري أولوات كمون مسجدات تتحيجو مس إيرترا أبزو مريات أقداسي متحبارن شركنة كتفتر إذا هاجر كم استراتيجي حيزا تسرح كم زلايو أمو داتا نايجت أبتاب حبريتان تتغيسون تقليتون زركب زلو أبز حجيوان زتفلالي هقرات مس منكس إيرترا بمتحبار أب إيرترا وفرتات نمكياد منكس غاسات إنها كيدا يركبالوها بفلاي مس ودبات ناي إيرترا تتحيزو كم بعال سعود عرب تشاينا جابان زامسل هقرات تقداسنت أرين زركبا زلوين هاقركيتون أو ودبات ناي إيرترا وفرتات مقبار زتفلالي نتفتات كتسلاسل أمدا عدنان تحيا وتعاتن كمون مس مداي تحت غرتي زتتحازون قلق كارتي إذا هاجر حيزاتو تركب زلا تلمن علاماتاتنيو مايات إيرترا لعلي زقونا كالوان رغون سلامون يزلو سلازي إذا تتا وحسنتن أوشتي إيرترا زركب سلامن رقاتن نكم زين عينت هاجرات أب إيرترا كفرا حدا كارتي زتبابع كنتات كويني زركب بزينوس إيرترا ببوليس رئيس مركوسا النات مرحد نطر بوليسن علاماتاتن سلازلوا مس مشاركتا أكلاتن هاجراتن تكايدو ركباتن متحبارن إذن هاجرات حدا كارتي موچو بايتاز فترلن كويني زركب زلو نهاجرنا إيرترا كامراي دبلوماس عالم نمنتالا نزحال في 10 عامتات بوزح فتناتات تقايدو منجسي إيرتران حزب إيرتران بوحلو زخونا من قدن تبابن نزن أقرات زافشيلهم أبزح جوان هقرات معتو كتماس مران عدهالهم بمخوقا مس إيرتران حزب إيرتران حابير كان مسراح كيشبا شبا كترين حزب المنجستن كساب كندي حيالن نقوحن زي تعاد المقانو لعلي زخونا كالوان أمسكري ركاب كبرات تغطيتي نابتي كلا نوريا قداس زعبامس النسجر بغضتا مساجر قبتي زتتحاز قوينو نبريزيدنت قبتي عبد الفتاح السيسي نمقنطالن او شتهاجر كنكساوس تصنحو شبراويان جلتات أكلات تنايت هاجر تمالي نمرحيهم أبتعد قطتر كمزاتو وقعوا مجلتيتات زرقي حمير كبلو ديل نيوز إجيبت حيزوا وتزر كبزلو تبتاب كمزلو بغطتا نابخم كبلو سبسلطان قبتي نحاد مرح قبر شبراو قجل حسم نتا برزيدنت اويت نفاريت علامان مقبار مدباو تيزبل أب قيد كمزاتو منستر وشت أو قديات قبتي دحرتن برزيدنت المنجستن نمقدا زد تودبه وريد تازف شل سرعت شعبو تمال سنبتا فليتو اتمنستري نتاق إرزاتو والكسب علي محمد عبد السواني مخالف ليتو بمسرت وقعوا مجلتي اوشت من قصاص حسم زنبر مرح عبد السواني اتمنستري مس محبر حوات اسلام زت اساسره قبرش براو تكاليو قبل قليتو نتا ابلعلت انفاريت كتحسيب زنبر متقعتي كند هنداسن اوادن كم زنبر እዚ ሽበራዊ ከም ዝተኣመነውን መንግስቲ ግብፅን ኣካላት ጸጥታ ናይቲ ሃገርን ዝርዝራዊ ሓበሬታ ዘርጊሖም ይርከብለው። ክቡራት ተኸታተልቲ እዚ መራኸቢታት ናይ ግብፂ ሒዞን ወፂአን ዝርከባ ዘለዋ ጸብጻባትን ዜናታትን ኮይኑ ዝርከብ ንፕረዚደንት ናይቲ ሃገር ንምቕንጻል ዝተኻየደ ከምዚ ዓይነት ፈተነን ስርሒታትን ከዓ ሙሉእ ብሙሉእ ከም ዝፈሸለ እዩ እቲ መንግስቲ ሓበሬታ ኣውፂኡን ዘርጊሑን ዝርከብ።
كبرات تقاتلتي نابتال ساينري زعبا مس النسجر دحرت أمريكان إسرائيل أب إيران زكايرو دبدابن متقعداتن إيران أما كلاي مبراق أبدرك بهجرات زكايرو تو دبدابات توكينات قس بقس ناب كالوت كفالات علم إن لحمة يركبالو عطوات عتي نايمن تمالي ناب إسرائيل بالستيك ميسايلات بممروارن بمتوكاسن أبلعلت هاجرن معرفن فرتن ودباتن عبيت عنوتات دحر مورادهم إسرائيل أما يتكع بحري حدش جنبار كم تغفتا بوقع فليتات ركبالا أبلعل عطوات عتي دمساس زبال سرعيتات تكايد مخانون مجلسيتات أوتشات ركبالا بتماساسالي أمريكا عطوات عتنا يمن إزز قبرو زلو حرقنيا تكبارات كوتابو انتغج إلو موغن أبلعليهم أدلاي زبال سقمتات كتوسد مخانا أمريكا بوغنا مجلس المتنقطان أوتشات ركبالا عطوات عتنا يمن إسرائيل أمريكان أبلعل إيران زكايد وزلو دبابات دون تزياب بلومو إزم عطوات نسرائيل ترايزيكونس نحبرات إمارات عربن سعود عربن كتكعون تاخلوتات كمزلو كالا حدقنيا متنقطة أو تيمير كبلو إذا أمايات كعباري تخسيتو زركب زلو كم زعينت حدقنيا كنتات نتبت مايات زحلف زتفلالي نقداو من كسغاز أب حدقاتات زتو سلزقونه نتاب علم تخسيتو زركب زلو حدقنيا قوتي ممليسو زقادت كوني كبلو زتفلالي بوليتيكاوين تنتنتي سقاتو من شغلتو من ناقلت يركبلو إذا كنتات كمزيلو ناقتله نفرتوكينات أمريكان إسرائيل انتمالي أبرزة كتما إيران بزكايدو دبدابات زوزع كفال نايتا كتما تلميتي يركب كمزلو منقسي إيران حبريتاتا توتي يركبالو بمسارات إذا منقسي زرقي حوز يركب زل حبريتا أمريكان إسرائيل نتا أبتاقر زركب زتفلالي متعاد زتتحاجة كالاتن تحت غرتن كعنو وصل زخالا زوزع كفال نايتا كتما تلميتو كمزلو أبرع إسرائيل ماكلاي مراء زركبا مشاركة أمريكا زقون هجرات تماساسال سقمتاتن متقعدتاتن كايد مخانو منقس إيران مجلسيتات أوتي يركبالو إذا كان استفتيرو زركب زلو حدقنيا بكيناتن كنتاتن ممليسو زقادد كالا حدقنيا توريتات كوين يركب بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب ندادنا إيران كنكوزاترينا جبل لوم هيبو زركب زلو حبريتاون حدكابتي نمحبر سب عالم أقرام كوين زركب زلو زعباتاتيو إذا بريزيدنت نيرانن نتوكيناتن زملكات نعاد حدوز واقع حبريتاتات كابجهب درو سلسة سمنات أوتير يركبالو دونالد ترامب حنساب مس إيران كنزراربينا أبلع التاجر نعسر تمعلتات كينات عين كايدنينا مدقعت عين فتمنينا إتهاجر مسانا بسلام كتود تزرارب على النبلة نعاد عدز واقع حبريتاتات كهب دهر مغنايو لو مخاني إتهاجر نداد نايتهاجرن كنكوتا ترينا باقر سراويت أبلع التاجر مدقعتات كايدو كمزخلو أمتاتي وزركب زلو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب نزاتي وزركب زلو كينات مواتوس ينوليو زركب زلو تسألوت بوليتيكنياتات نا أمريكا بريزيدنت أمريكا دونالد ترامبن مكلقال نايتهاجرن نزو كينات بدفيت إسرائيل كمزاتو يوم موغوت النغروب زركب زلو منكس إسرائيل كابيران حدش بالستيك ميسايل كمزتو توكسون لومنكو حبريتاتا تاوتين زرقيحون يركبالو كبرات غاتاتلتي فانكل إيري ميديا نلومو أداليز نبركو قداماي تحست مدبات إزاق تكتاتلو تنعكم يتمثل نيرو أمنا يمشيت بكال مدبات كساب النراغب سلام وسناي أبزلغمو برخمو عالت دكريم فانكل إيري ميديا